بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين سبحانه وتعالى. سورة التين يقسم الله تبارك وتعالى، بدأ الله تبارك وتعالى بأقسام ثلاثة وأتى بالمقسم عليه، قال: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا. والتين والزيتون قيل إنه هذه الثمار المعروفة، ثمرة التين والزيتون. والصحيح أن فيما قيل في معنى هذا القسم أن التين والزيتون هو جبل التين والزيتون في فلسطين، وهو المكان الذي بعث الله تبارك وتعالى فيه عيسى بن مريم عليه السلام. فيقسم الله تبارك وتعالى بهذا المكان الذي كان مكان هذه الرسالة لنبيه عيسى عليه السلام، آخر أنبياء بني إسرائيل. وطور سينين، طور معنى الجبل، سينين وسيناء هو المكان كذلك الذي كلم الله تبارك وتعالى فيه موسى عليه السلام وحمله الله تبارك وتعالى رسالته. فيقسم الله بالمكان الذي أشرق فيه نور الله تبارك وتعالى ونزلت رسالته على عبده ورسوله موسى عليه السلام. ثم قال جل وعلا: وهذا البلد الأمين. والبلد الأمين والمشار إليه هنا هو مكة المكرمة التي أرسل الله تبارك وتعالى فيها عبده ورسوله محمدا صلى الله عليه وسلم، خاتم الأنبياء والمرسلين. وسمي الأمين لأن هذه صفته، وقد جعلها الله تبارك وتعالى آية من آيات هذا المكان البلد الأمين مكة: أولم نمكن لهم حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم. فقد كان هذا. وقال جل وعلا عن هذا، قال: فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. فالله جعل هذا أمن هذا البلد آية من آياته ونعمة من نعمه سبحانه وتعالى. فتكون هنا الأقسام، أقسام الله تبارك وتعالى أيمانه في هذه السورة جاءت بهذا الترتيب في الأفضلية. بدأ الله تبارك وتعالى برسالة عيسى، وأشرف منها وأكبر منها رسالة موسى عليه السلام، وعيسى إنما جاء مكملا لرسالة موسى وعلى شريعته. ثم في باب الصعود، فكانت رسالة محمد صلوات الله وسلامه عليه أكبر وأشرف رسالات الله تبارك وتعالى إلى أهل الأرض جميعا، فإن الله قد أرسل عبده ورسوله محمد إلى الناس جميعا. جاء هذا المعنى في التوراة: جاء الله من طور سيناء وأشرق
من ساعير واستعلن من جبال فاران. بالترتيب الزمني لهذا جاء الله من طور سيناء بالنسبة لرسالة موسى عليه السلام وأشرق من ساعير، وساعير هو جبل جبل المقدس والذي كان فيه عيسى عليه السلام، واستعلن من جبال فاران، وجبال فاران هي جبال مكة بإجماع. فكان هذا بحسب الترتيب الزمني، وهذا بحسب الأقسام هنا أقسام الله تبارك وتعالى بحسب أفضلية هذه الرسالات. والتين والزيتون، جبل التين والزيتون جبل المقدس محل عيسى عليه السلام، وطور سينين حيث كلم الله تبارك وتعالى موسى وأرسله لتخليص بني إسرائيل ودعوة قوم فرعون إلى الإيمان، وهذا البلد الأمين، والبلد الأمين هو مكة المكرمة. أقسم الله تبارك وتعالى بمهد هذه الرسالات الثلاث التي هي أشرف وأكبر رسالات الله تبارك وتعالى إلى أهل الأرض، والتي ما زال لأتباعها وجود عند نزول هذا الوحي. فقد كان ما زال النصارى الذين يزعمون أنهم على دين عيسى، وكذلك اليهود الذين يزعمون أنهم على دين موسى، ثم هذا الإسلام الذي نزل في مكة المكرمة. كذلك أنزلنا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها. جاء الله تبارك وتعالى بالمقسم عليه فقال لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. يقسم الله تبارك وتعالى بهذه الأقسام أنه خلق الإنسان اللي هو كل إنسان أولاد آدم في أحسن تقويم من الخلق. فأحسن تقويم في الخلق وأحسن صورة مركبة في كل المخلوقات هي صورة الإنسان. صورة الإنسان الذي خلقه الله تبارك وتعالى معتدل القامة منتصبها، لا يغطي جسده ريش ولا شعر كثيف كبقية الحيوانات، لا يمشي على أربع. أجمل صورة من صور المخلوقات وأكملها هي صورة الإنسان. والمقارنة بين المخلوقات الموجودة على هذه الأرض يتبدى هذا بأن الإنسان قد خلقه الله تبارك وتعالى في أحسن تقويم، وهذه نعمة عظيمة من نعم الله تبارك وتعالى على هذا المخلوق، أن جعله من حيث الخلقة في أعلى سلم المخلوقات من حيث الخلق، كما قال تبارك وتعالى يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. فخلق كريم وسواه الله تبارك وتعالى وعدله، جعله مستقيما يسير على قدمين في أي صورة ما شاء ركبك من هذه الصورة الكريمة. كذلك هو في أحسن تقويم من حيث الصورة، وكذلك من حيث القوة والمضمون، فقد أعطاه الله تبارك وتعالى العقل والنظر والسمع، كل آلات المعرفة التي يعرف بها، فكان على تمام الخلق. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم قال جل وعلا ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. أسفل سافلين هي النار، فالنار في السفل، في سفل الوجود، والجنة في عليين. ورد الإنسان إلى أسفل سافلين لتكون مأواه ومستقره هذا الإنسان الكافر الذي كفر بالله تبارك وتعالى. ورده الله تبارك وتعالى رد الكافر إلى هذا إلى هذا المكان ليكون في أسفل السافلين من حيث المكانة والوجود، وما جعله الله تبارك وتعالى من ضيق هذا المكان وشدته والعذاب الذي فيه،
وأن ينكس الإنسان، هذا الإنسان الذي كرمه الله وشرفه وخلقه، وهذا الخلق القويم، إلى أن يجعله في هذا المستقر يعني البعيد القعر، كله بكفره. لأن الإنسان الكافر لم يراعي هذا التكريم الإلهي الذي كرمه الله تبارك وتعالى به. فإن الله كرم الإنسان تكريما عظيما جدا. أولا تكريم من حيث أن الله تبارك وتعالى خلق يعني أصل هذا الإنسان وأباه في السماء، كان الخلق في السماء، بالرغم من أن مادة الإنسان من هذه الأرض، إلا أن الله تبارك وتعالى خلقه في السماء، ثم خلقه بيديه سبحانه وتعالى، وخلقه في أحسن صورة وأحسن تقويم، ثم أسجد الله تبارك وتعالى ملائكته جميعا لهذا الإنسان. أمر الله تبارك وتعالى كل الملائكة بأن يسجدوا، وقال جل وعلا: فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. فلم يستثنى من هذا السجود أحد من الملائكة، وهذا أعظم يعني. فسجد الملائكة بالألف واللام كلهم، بكل الدل على العموم، أجمعون كذلك لتأكيد هذا العموم، كلهم أمرهم الله تبارك وتعالى أن يسجدوا له تكريما لهذا الإنسان. ثم شرفه الله تبارك وتعالى بعد هذا التشريف وهذا التكريم، أوجده الله تبارك وتعالى في هذه الأرض، وأرسل له يعني رسالاته سبحانه وتعالى. لم يتركه يعني سدى ولا هملا، وإنما منذ أوجده الله تبارك وتعالى وقد أرسل الله تبارك وتعالى له وبين له طريق الهداية على التفصيل وليس على الإجمال، بيان تفصيلي لكل شيء في هذه الرسالات المنزلة. وكانت أعظم هذه الرسالات رسالة هؤلاء الأنبياء الثلاثة الذين هم أعلى وأشرف الأنبياء، الذي عيسى عليه السلام المبعوث في فلسطين، وموسى عليه السلام، والنبي محمد صلى الله عليه وسلم. فمنذ أهبط الله تبارك وتعالى آدم من الأرض قال له: فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. فالإنسان الكافر قد يعني ألقى بكل ذلك، يعني ضرب بكل ذلك عرض الحائط، وأعطى ظهره لكل هذا. فلا هو قدر يعني خلقه الكريم حيث خلقه الله تبارك وتعالى، ولا هو قدر المنزل التي أنزله الله تبارك وتعالى بها في سلم المخلوقات. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. فهو مكرم هذا التكريم بأن سخر له هذا، إنه يعني طعامه من الطيبات، وأنزل الله تبارك وتعالى اللباس الذي يواري سوءات يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوءاتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. هذه بيان سبيل الهداية الذي يتخذه، وإخبار الله تبارك وتعالى له بهذه الأمور من الأمور الدنيوية أن الله تبارك وتعالى أركبها. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر، جعل الله تبارك وتعالى له ما يحمل عليه من حيوان ومن آلة، فهذه من تسخير الله تبارك وتعالى له. ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. فهذا تفضيل في الخلق وفي الرزق وفي التسخير، وكذلك تفضيل من حيث أن الله تبارك وتعالى ينزل له هذه الرسالة فيعطيه الطريق واضح بين لادي. الكافر يعرض عن كل هذا. الكافر قد أعرض عن ربه واستغنى عنه وترك كل هذا، فذهب بنفسه محل أحط من أي مخلوق آخر من هذه المخلوقات. كل المخلوقات مهما دنت يعني في سلم المخلوقات فهي عابدة لله تبارك وتعالى كلها. والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه، كل ديت. ومن شيء لا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
ألم ترى أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس. والدواب تشمل كل دابة، يعني خلقها الله تبارك وتعالى مما يسجد لله تبارك وتعالى. وكثير من الناس يسجدون وكثير حق عليهم العذاب. فهذا من بني آدم حق عليهم العذاب أنهم لا يسجدوا لله ولا يركعوا له ولم يؤمنوا به ولم يقدروا كل هذه النعم التي أنعم الله تبارك وتعالى بها على الإنسان. فلهذا هذا الإنسان الذي كان حاله أضرب عن كل هذا لم يعرف لماذا خلقه الله تبارك وتعالى، ولم يقدر نعم الله تبارك وتعالى في خلقه وفي رزقه وفي العناية به وفي إركابه. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ولكن ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. فهذا الإنسان الكافر مجادل الله، مخاصم له، معاند له، مضاد لله تبارك وتعالى. فلذلك كان هذا الإنسان الكافر يخبر سبحانه وتعالى بأنه رده إلى أسفل سافلين، عقوبة وليس في الخلق. صحيح أن الرد هنا إنما هو الرد عقوبة له من الله تبارك وتعالى، أن يجعله الله تبارك وتعالى في أسفل سافلين، في أسفل سافلين من حيث هذه العقوبة مكانه. وكذلك يصبح الكافر في أسفل سافلين عقوبة له بكفره، لأن الكافر وقت ما يكفر وحتى قبل أن تناله عقوبة الله تبارك وتعالى أصبح في أسفل سافلين، أسفل من كل المخلوقات من حيث العقل والفهم القيمة. لا قيمة للكافر بعد بكفره. هذا الكافر الإنسان إذا كفر فقد القيمة التي له كمخلوق، فإنه أهدر كل هذه النعم التي أعطاه الله تبارك وتعالى، وجعل نفسه في هذا المكان، مكان الكفر الذي هو تحت كل هذه المخلوقات، كما قال تبارك وتعالى: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. فالغافل عن ذكر ربه من البشر جعل نفسه في مرتبة دون مرتبة الأنعام، لأن مرتبة الأنعام إنما هي على كل حال تؤدي، وإن كانت في سلم المخلوقات متدنية عن المخلوقات الأخرى، إلا أنها قد أدت ما عليها وقامت بما خلقت له. أما الإنسان الكافر فإنه لم يقم بما خلق له، ولم يعرف ما الذي خلق من أجله، وما هي وظيفته، وما هي مكانته هنا، وأهدر كل هذه المكونات والمقومات التي أعطاه الله تبارك وتعالى. فالله تبارك وتعالى أنشأ هذا الإنسان وجعل له هذه المقومات العظيمة، السمع والبصر والفؤاد، لعله أن يشكر فلم يشكر، كفر بها. فكذلك من معنى ثم رددناه أسفل سافلين قيمة بالكفر لا يصبح له أي قيمة، بل يصبح دنس نجس في الذات. إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، ويصبح مطرود ملعون مسخوط عليه. ومن الذي طرده ولعنه وسخط عليه؟ الرب الإله خالقه سبحانه وتعالى. فإذا أصبح ليس لا نقول غير ذي قيمة، بل عديم أي قيمة، ثم كان في هذا المكان الدنس. إذن ثم رددناه أسفل سافلين قيمة. ولذلك لما سئل النبي صلى الله عليه وسلم قيل له يا رسول الله من أشرف الناس أو من أفضل الناس؟ قال أتقاه. فالتفاضل بالتقوى، كلما كان الإنسان تقي لله تبارك وتعالى كلما كان أشرف وأعلى الناس. أما إذا جرد من التقوى خلاص يبقى تجرد من أي قيمة له،
فبالكفر يعني يدس الإنسان نفسه في هذا المكان القذر. ومنه قول الله تبارك وتعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. فالخائب هو الذي دس نفسه، قذرها ودنسها وضعها في هذا المكان. ولذلك جعل الله تبارك وتعالى كتاب الأبرار في عليين، كتاب الفجار في سجين. قال: كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين، الجنة التي جعلها الله تبارك وتعالى يعني في السقف. فإن الجنة درجات، وأعلاها يعني من يكون عرش الرحمن هو سقفها اللي هي الفردوس. وأما النار ففي السفل، النار جعلها الله تبارك وتعالى في سفل الوجود. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين، سجن. وما أدراك ما سجين، كتاب مرقوم، ويل يومئذ للمكذبين. فيقسم سبحانه وتعالى ويقول: لقد خلقنا الإنسان في أحسن، هذا المقسم عليه، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. ثم قال جل وعلا: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا، استثناء، الله يستثني من هذا الإنسان الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الإيمان إذا اقترن بالعمل الصالح فينصرف المعنى فيه إلى أعمال القلوب، والتي هي أشرف الأعمال. ولما سئل النبي عن الإيمان قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره من الله تعالى. فهذه أصول الإيمان، وتحت كل باب من هذه الأبواب يعني مسائل كثيرة. فالإيمان بالله أن تؤمن بالله تبارك وتعالى بوحدانيته، أنه الرب الواحد في ذاته، في أسمائه، في صفاته سبحانه وتعالى، وأنه لا ند له ولا شريك له ولا ظهير له. تؤمن بكل معاني أسمائه وصفاته، فيؤمن بأنه الرب الإله سبحانه وتعالى، وأنه الخالق البارئ المصور خالق هذا. ثم تؤمن بأنه الإله الذي لا إله إلا هو، فهو الإله وحده سبحانه وتعالى الذي لا يعبد يعني إلا هو جل وعلا. ويؤمن بكل أسمائه وصفاته، كل هذا داخله في معنى الإيمان بالله. وكذلك الإيمان بملائكة، الإيمان باليوم الآخر. كل باب من هذه الأبواب أو كل ركن من هذه الأركان الستة يدخل تحته يعني مسائل كثيرة. فإن الإيمان باليوم الآخر أنه حق، ماذا يكون فيه من هذا التغيير والتبديل في هذا الكون المشاهد، إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت. يؤمن بقيام الناس لرب العالمين سبحانه وتعالى، كما يعني أخبر الله تبارك وتعالى: كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ما ذكر الرب تبارك وتعالى في هذا اليوم بأنه يوم عصيب ويوم عظيم، وأن طوله 50,000 سنة. قال كما قال جل وعلا: في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا. ما ذكره كذلك من يعني النبي صلى الله عليه وسلم في تفصيلات هذا اليوم: قيام الناس لرب العالمين، قال: يقومون لرب العالمين يعني في عرقهم إلى أنصاف آذانهم. يقوم الشخص في رشحه ويبقى عرقه إلى إلى نصف أذنه، وهو على هذا النحو. فكل ما وصف الله تبارك وتعالى وما ذكره عن هذا اليوم، ما ذكره النبي، يؤمن به، هذا داخل في باب الإيمان. إلا الذين آمنوا بالغيب كله الذي أخبر به الله تبارك وتعالى وأخبر به رسوله، وعملوا الصالحات. الصالحات جمع صالحة، وهي يعني كل عمل سيثاب عليه العبد، هذا عمل صالح. وهي كثيرة كما قال النبي: الإيمان 60 شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. فالصلاة والصوم والزكاة والحج وبر الوالدين وصدق الحديث، هذه الأعمال الصالحة. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. ودائما النجاة عند الله تبارك وتعالى يوم القيامة والفلاح كله مرتبط بالجمع بين هذين الأمرين، الإيمان والعمل الصالح. لا بد أن يكون إيمان وعمل الصالح، فلا ينفع الإيمان وحده إذا كان مجرد يعني عمل بالقلب دون عمل الجوارح، بل لا بد أن يكون عمل بالقلب، وكذلك قول باللسان، ثم بعد ذلك
يعني هذا العمل بالجوارح. ولذلك يعني أخذ من عموم هذه النصوص أهل السنة والجماعة أن الإيمان لا بد أن يقوم على يعني هو شيء مكون من 3 عناصر أساسية: الإيمان قول باللسان أو شهادة باللسان، وتصديق بالجنان، وعمل بالجوارح. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات قال جل وعلا فلهم أجر غير ممنون. لهؤلاء الموصوفون، وهؤلاء مستثنون من جملة الإنسان الذي رد أسفل سافلين، قال لهم أجر غير ممنون. أجر على العمل هذا، والله هو الذي يأجرهم سبحانه وتعالى، وهو أجر لكنه يعني من العظم ومن يعني النفاسة هو بحسب الرب سبحانه وتعالى. لأن عندما يعني يأجر الناس بعضهم ببعض لعمل ما فهو مناسب، يعني لمن صنع لك عملا فتأجره أجر، اشتغل لك يوم فتقوم تعطيه مثلا 10 دنانير، هذا أجر وهو مناسب لحال يعني هذا الإنسان. أما الله تبارك وتعالى فإنه يعني أجره عظيم، لا يتناسب يعني هو مع العمل من حيث ثمنه، ومن حيث يعني أن هذا يوازي هذا أو يساويه، لا، وإنما هذا عطاء من الرب سبحانه وتعالى. لذلك قال أجر غير ممنون، أجر دائم مستمر لا ينقطع، فهو أجر دائم مستمر لا ينقطع. وذلك أن الله يعطيهم الجنة ويكتب لهم في هذه الجنة، يجعل لهم في هذه الجنة الخلود، البقاء الذي لا نهاية له. فهذا أجر ليس هو نقد ينقدونه وينتهي وأخذوا هذا أجرك وانتهى، لا، وإنما جعل الله تبارك وتعالى أجرهم هذا أجر ممتد إلى ما لا نهاية، لا ينتهي ولا نهاية. فهم في جنة يقال لهم ادخلوا الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون، بما كنتم تعملون سببا وأجرا من الله تبارك وتعالى، لكن هذا أجر مناسب بالنسبة مناسبته وعظمه على هذا النحو، لأنه الذي يعطيه هو الرب الكريم العظيم سبحانه وتعالى الذي لا أعظم منه ولا أكرم منه. لذلك أعطاهم هذا الأجر الذي لا ينتهي ولا يبيد ولا يتحول، لا يتحول عنه ولا يفنى، ما له فناء ما له نهاية. فأجر غير ممنون يعني أنه لا يقطع، ليس له قطع، ما في له انقطاع وقت يقال خلاص أخذت أجرك، لقد تمتعت 1000 سنة 2000 سنة مليون سنة 2 مليون سنة ثم يعني يكفيك هذا، لا، بل هو أجر مستمر استمرارا لا انقطاع فيه. ثم قال جل وعلا فما يكذبك بعد بالدين، خطاب للكافر هذا الذي رده الله تبارك وتعالى أسفل سافلين، في أخبر أنه سيرد إلى أسفل سافلين. ما الذي يكذبك؟ فما يكذبك بعد بالدين، سؤال للإنكار وللتوبيخ، توبيخ هذا الكافر. ما الذي يحملك على التكذيب بيوم القيامة؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ سؤال يراد به التقرير. هل هناك أحكم في حكمه من أحكم الحاكمين الرب سبحانه وتعالى؟ فلو لم يكن هناك دين يعني جزاء يجازى فيه المجرم على إجرامه والمحسن لإحسانه لما كان الله يعني أحكم الحاكمين، بل يكون هذا من الظلم المبين ومن التضييع البين ومن العبث واللعب، تعالى الله تبارك وتعالى عن ذلك علوا كبيرا. فيخلق الإنسان هذا الخلق، يخلق الله تبارك وتعالى هذا الخلق الإنسان ويعطيه هذه المقومات وكذا، ثم يبين له هذا الطريق، يخلقه في أحسن تقويم ويبين له الطريق ويهديه السبيل ويرسل الرسل، ثم بعد ذلك يأتي هذا الإنسان فيرفض هذا ولا يسير في طريق الرب سبحانه وتعالى ويكفر بهذا ويفقد أي معنى للقيمة ويكون أحط من الحيوانات وأنجس منها، جاحدا رافضا لدين الرب سبحانه وتعالى، ثم بعد ذلك يترك. وكذلك يأتي المؤمن الذي آمن بالله تبارك وتعالى وقدر نعم الله عز وجل وسار في طريقه، بعد ذلك يترك. فنجعل المسلمين كالمجرمين، ما لكم كيف تحكمون؟ فهذا في آخر السورة يعني خطاب للكافر فيه